مراد هغه ګناهونه سبب موزي د جفاقي داعیان خلق ببلی ګناه تا نن سبا د ټولو نه لوی خطرناک داعي موبایل دی ټایپ موبایل تاسو بربندو هو د دنیا سیدونه نشابه دي من اجابه من الیها قلبه ويقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكون لنا بقره من جلدتنا من سرمننا يتكلمون بألسنتنا او تا بسوق بدي خارجي کوي او سوق بدي مرافضي کوي او سوق بدي منکر حدیث کوي بلن په فیسبوک کې کنا ټول داعیان قرآن او سنت پرته یو گمراه کوي ولې څه باندې قلت ما تأمرني ندركني ذلك قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم ويكون جماعة ملائكة ولا فتنة الزمرة دعاة على أبواب جهنم دي دا فیسبوک او د موبایل په ذریعہ لګیا دي په لبي دي نه خو خدای خبر چې پیټه دي که پینځه شپېته چینل خدا قاضیانان د پرویزیان دي د منکرین حدیث دي څوک په بخاري لګیا دي څوک په ایمو لګیا دي څوک په صحابه لګیا دي د دنیا خلق دي او خپل فتنې خوري کور ته رسېږي چا به ځواب قال فاض زندر كالفرق قلنا لا ولو أنت هو بهذه الشجرة حتى يبلغ الموت وأنت على ذلك وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد بن إسماعيل قال حدثنا كيف عن حذيفة قال تعلم أصحابي الخير وتعلمت الشر والله قال حدثنا قال أخبرنا شعيب عن زهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقتل بيدك معاوية سيف يوم ده حتى وبنم ده حتى لا يوم لمني هر ذي كي بدي يا بدي وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال أخبرنا ابن رزاق قال أخبرنا عمر عن حماد بن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان فتكون بينهما مقتلة نواح عظيمة تعملها ولا تقوم الساعة حتى يموت التجار ولا كلهم ديرش بقط دعوة نبوة كي نور والا بديري أنه رسول الله وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن زهري قال أخبرنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ويكسب قسما أتاه بالخمسة وهو رجل من بني تميم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انظر فقال ويلك ومن يهدر رجالا مع ذي القرب فبده فسلكه إذا نحن حتى فقال عمر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا به أدري ما فقال له دعه وإما لو صار يحضر أحدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه يقرؤون القرآن لا يجاوز كلام يوم يبلغون من الدين كما يبلغ السهم من الرمي يدل إلى نفسه فلا يريد به شيئا ثم ينظر إلى أصحابه فلا يريد به شيئا कि उस बने लड़की पूरे पे तौकड़ी आगे वाले बमस विनानी हाँ ثم ينظر إلى نفسه पारी बमसनी हाँ فلا يريد به شيئا मला युद्ध भी है वक़्त हालांकि द फर्ज द सार्विन और द विने ना होती थी तकरानी पदे खल को बंद ईमान ऐसा सर नहीं क्या बते ثم ينظر إلى यो सड़ी वितक तो यो द मंडो ना बे पशान द सदी द मरई भी अमित बंदर दनो और उसी बाहिना फुरक़त मिन अन्नास वापस इजाबत है على مسجد الباشر والنسب والنسب صلى الله عليه وسلم أشهد أن علي بن أبي طالب قتل وما رمى وأمر بذلك الرجل والتمس بوجهه حتى نبذله على نادي النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان بن هاشم بن سمدة عن سويد بن غفلة قال قال علي رضي الله تعالى عنه إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن أثر من السماء يحب إلي من أن أكتب عليه وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب انتظامی امور دی ماغی کی خیر دی لکه جنگ جو دروغ هم ویلی چې حرب حضات یا خدعت شابه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في آخر الزمان قوما خدساء مقام قلب يقولون من خير قول البرية سبوي قرآن سنة دعوة بدر كي يمرقون من الإسلام كما يمرق سوء الكافر ويبدأ كرازي أهل الكفر بفريخ ومسلمان بوجني شابتي أيضا يبرنا وحناجرهم فإنما لقدهم وبقدهم فإن قدرهم أجر من قدرهم يوم القيامة أجر يوم القيامة وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا يحيى بن إسماعيل قال حدثنا قيس بن قتادة بن مالك رضي الله تعالى عنه قال شكونا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوسط بدرنا وبدر الكعبة فقلنا لا تستنصر لنا لا تدعوا لنا قال كان بدر من قبلكم
ورسیږي شابه ما يسد ولا يعجبني والله إذا حتى يصير الراكب من صنعاء إلى حضر موتى لا يخاف إلا الله والدم على غنمه ولا يستعجلون. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا زهر بن سعد قال أخبرنا إبراهيم قال أخبرني موسى بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ولد علمه بعده ووجده العلم والمعلومات رأسه فقال ما شر فقال شر وقع دبا आवाज مرتقى فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم ويعمل مزايا ده لك قرآن کی آیت نازل شو دی بغریب قرآن آواز یہ کھڑو ہاں وهو من آل النار بعد الرجل وآخره أنه قال كذا وكذا قال موسى بن أنس فرجع المرة الأخرى بشهادة عظيمة فقال اذهب إليه فقلنا وإنك لست من آل النار وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قتيبة قال حدثنا شعبة عن إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال قال رجل عن قال الكعبة وفي الدار دابة فجاء فقال فسلم فإذا ضبابة نوريت يا صحابة رشيان کړو د دې فرض دا ګوره ته ولې د لکنه دا معجزه کرامت شو د دې صحابي د برنا لیکن کرامت د صحابي معجزه د په حق د پیغمبر کې شابه دې النبي صلى الله عليه وسلم قال ولا ربنا سكينة مدرك وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا احمد بن يزيد بن ابراهيم ابو الحسن الحراري قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثنا ابو زهر قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه يقول حال كونه في منزل بلار میں پکور کیو فاشترى منه رحلا نرحل الجوال چې په اوږده پاسه کمېږدي موږ د ساروي هغې ته جاوه وایي کته به ورته ووایي نو فقال لعازب نو ابو بکر زما پلار عازب ته وایي چې ابعث ابنک دا زوی دې ما سره ولېږه یحمله چې دا ما سره کور ته یوسي قال فحملته معه وخرج ابي بلار مې راووت ينتقل ثمنه پیسې دی والد ابو بکر فقال له ابي يا بابا حدثني كيف صنعتما سرکی کارو کحین سره د شپې سفر د کړو سره د نبی رسول الله نه هجرت ولا رته تفوس کو قال نعم اسرنا ليلتنا چې د غار ثور نوتو نو یو شپه ومن الغد او صبا صحيصا یو شان مدن نو کړو ټول شپه او صبا خام اوتیو او د سحر نه حتی قام قائم الظهيره د غرمه قائم نور دی چې دا په سر ودرېده یعنی دا یو شان یو نیم شوارو مزل شو تقریبا وخلو لا رضان لکو غربی سلونی لا یمر فيه احد یوکون یو دیگر اتراخ شد طویلا لها زویلون دا غی سوریو لم تاتی علیها او پا دی دیگر نور نورا غلی دا دیگی پا ویخ باندی خواه برخو پینور بی فنظرنا عنده وصفيت للنبي مكانا بيدي يدي بانيوتش وبسطت عليه فروة يو سرمن وامن فرقلا وقلت نم يا رسول الله وأنا أنفذ زبا ساندم ستالا ساندم سا حفاظت كرونا تابعكم كما حولك فنام وخرجت أنفذ ما حوله فإذا أنا براء مقبل أغم توجه قولت فقلوا جلودي تيكتا يريد منها مثل الذي أردنا أغم قلت جلي سوري لرا وستليه جمك سوري لرالو فقلت له لمن أنت يا غلام لك هذا شيء قال رجل من أهل المدينة أو مكة لا شك تراويل خدا من أهل مكة لخا لقبل ذلك الذي ما هو بيجانده قلت وفي غنمك لبن قلت فتحلم قال نعم فأخذ شاة فقلت أنفذ الزرع هناك أصعد لخور ويفتون ودقدانا قال فرأيت البراء تاسك أبو بكر دا شلال وبرخ شاگرد را چلوگا یده بیٹا یده للخرى ينفذ بحلب في قعب نکاسا کے دلرگی قصبتا لکبید مجموعا وما تر يودوخيو حملتها للنبي صلى الله عليه وسلم يرتبي منها لدارين ابو بسكي يشرب سيرابي کی بت يشرب ويتوضا فاتحه قران ابن مجان فكرت ان اقتله ووقفت حين استيقظ ذات وخيران کی بقول بیدار شو وسببت من الماء على اللبن وهو من بوعه حتى برد اسفل سر يواز سرنا في خطورية خشبين دسيمة جورقا قلت إيش يا رسول الله قال فشرب صلى الله فمت رضيته ثم قال أودي مسلم مرقري وسروا ألم يأن للرحيم قلت بلى قال فارتحلنا بعدما مالت الشمس واتبعنا أو تابيش زمن سراقة بن مالك فقلت أوتينا راتلشهم يا رسول الله قال لا تحزن إن الله معنا
فدعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فارتمتت به فرسه الى بطنها نو ننوت پد فرس ته د ترخیټه پورې ننوتن څه ته وایي بیا ننوتې ورا فی جلد په سخت ازمکه کې د پیغمبر معجزه شوه مخکې شک زهیر فقال اني براكم غمان کو بتا چې په ما خیره وکړي فدع الله لي والله لكما والله ضامن لكما اذا بتا سنرا نو د طلب چې کوم طلب دی بدن واپس کوم فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم فتجا فرشو فجعل لا يقدم في مشمولاقي كذي وكسر الا قال قد كفيتكم ما كفايت کل استاذ علماء هنا د هغه کې د کفایت سره طلب کتل دا نو مسترو په نبی نو خلق ووی چې ته په دې لار ته په دې نشتا نو هغه نبی خلق تنبول ولا يلقى احدا الا رده وقال وفاء مثل وفاء سراقا والبصير قال حدثنا معاذ بن مسلم قال حدثنا عبد العزيز بن مختار قال حدثنا خالد بن كمدان بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل على رجل يعوده قال وقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل على رجل يعوده قال لا باس تظهر ان شاء الله فقال له لا باس تظهر ان شاء الله فقال قلت تظهر كلا ولي محمد يقول رسوله على شيخ كبير تظهر القبور فقال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ابو العزيز عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان رجل مسراني ويسمع وقرا ان نقم بقره وقال عمران فقال النبي عليه السلام د فارغ خط ولا ورته عیسایو خط ورته چې مسلمان شو نو بقره او عمران ذکر نو پیغمبر مبارک له خط کې فعال بیا واپس عیسایو نو دا ما يدري محمد الا ما كتبت له صلى الله عليه وسلم دا ما ولا سری کړي فاماته الله نتفنك فاصبح صباح داخل وقد سفدته الارض المكان المنظور قوم پیغمبر دروغ وکړه دا سزا دام یو معجزه شوه فقالوا هذا فعل محمد صلى الله عليه وسلم واصحابه لما هرب منهم نبشوا صاحبنا نبشوا القبر نبشوا التراب فالقوه مبادر غرور فحفروا له فاعمقوا له في الارض ما استطاعوا مورهم فاصبح وقد في البيت مكان غرورهم فقالوا هذا فعل محمد صلى الله عليه وسلم واصحابه نبشوا صاحبنا لما هرب منهم فالقوه فحفروا له فاعمقوا له في الارض ما استطاعوا فاسبق وحدق في ذات الارض فكيت انه ليس من الناس اذا خلق نذر الاستيء فالقوه يكذب ومرضاهم شباب وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا يسوع بن سعد بن زياد قال واخبرني سعيد بن مسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا على الكسرى فلا كسرى بعده ولا كسرى بعده صلى الله عليه وسلم يديه لتبلغن كنوزهما في سبيل الله. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنهما يرفعه قال اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك قيصر فلا كسرى بعده وذكر وقال لتبلغن كنوزهما في سبيل الله. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن عبد الله بن ابي حسين قال حدثنا نبي بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم مسلم مسيلمة الكذاب وراء النبي صلى الله عليه وسلم وجعل يقول إن جعل لي محمد صلى الله عليه وسلم وقدمان في بشر كثير من قومه تقبل قومنا غير خلق كلا اليوم نو متوجه بذات النبي صلى الله عليه وسلم ومعه ثابت بن قيس بن شماس لا خطيب الانصار زبردست تقریر وکاو او پلاس علی السلام کې قطعه جريد تکجور سانګي او ټوکراوا قدرت په مسلفه عنده في اصحاب على كون في اصحابه فقال حضور پاک وتو پر ارتباط شیخ والی خبيث جبلي او وکتا ټوکرا والی ماته تقول بس هي ده ولن تعلم وتجاوز شكو اذا امر الله نه پتا تاکي چې د خدای فیصله غیر زیات نشي کولای او ما تعالی خو دې الله او کله شاکر د اتباع کا یا کرنک الله وجه هلاکی واني لقراك اظنك الذي اريد فيك ما رايت الذي رايته فاخبرني ابو هريره رضي قال بين انا نائم رايت في يدي سواران من ذهب لا تجوز كده نو هم چې کمال رشاد اگر چې په خوب کې وحی هو څه خبره نه کړه درته واجی او بیا پیغمبر سره مناسب نه دی ها او دا سرو درو مالې بس دا مال په طرف کې روانه ها انفقهما فنفقتهما فطورا فاولتهما كذبين يخرجان بعد الظهور انا چې کله زمانہ پس پر دی روته هو جابته فكان احدهما العصي والاخر مسلما وبه قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا حماد بن مسلمة عن ابي بن عبد الله بن ابي بكر عن جده ابي بكر عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رايت في المنام اني اهاجر مكة الى ارض
بها نحن فتابعني إلى أنها الإمامة والإمامة. لو پیشنگوئی رشتونی وہاں دا پیشنگوئی معجزہ شوہاں فإذا هي المدينة تسجد ورأيت في رؤياي أني حدث سيفا ولا صحابہ دی کر بطور صغیر جنگ کئی صحابوں جنگ کئی ہاں فأوصي من المؤمنين يوم حدثت ما حسدته فبعد أحسن ما كان فإذا هو ما جاء الله به من الفتح واجتماع المؤمنين ورأيت أقوام الجريدي أو زرحل أقوال مرسول الشهادة والله خير لهم نذير الشهداء ظفارا فإذا هم المؤمنون يوم وخذ فتحة أو يا فتحة مكي وغيرها ما جاء الله به من الخير وهو بصدق الذي آتانا الله بعد يوم بدر وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا بن فراس عن عامر الشعبي ومسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وقالت أقبلت فاطمة تمشي كأنها من كلام الرجل قال النبي صلى الله عليه وسلم مرحبا ابنة ثم أدرسها عن يمينه عن شماله ثم أسر إليها حديثا وبكت فقلت لها لم تبكين ثم أسر إليها حديثا وضحكت فقلت اليوم يوما كاليوم فرحا في قريبه غامضة ولد أم يوجد أم ويخانت غم خشالية وزي وسألتها عما قال فقال ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قبل النبي صلى الله عليه وسلم وسألتها عما قال فقال أسر لي جبريل كان يعارضني عن القرآن كل سنة مرة فإنه عارضني العام مرتين كما أنكم هو فأجل ما هو يهود فذي جبريل يهود ضمير دي مذكور تراجع کے مزیدار بشي إلا حضر أجل وإنك أول أهل بيت التحاقا بي وبل ذكر هذه سيدة نساء الجنة فذا دوار دي امام مسجد منظر مرکے کہ وہ سردار بمیں تو یہ رابی ہوتا بات پر بلبل فبکیت تاکر پیشن کوئی شوا موجودہ شوا ہاں أبعد بين أن تكون سيدة النساء الجنة وإنسان مؤمن وتحب لله وبه قال حدثنا عمر کے وفات پہ حضور پاک کا وفات نشفق میں اعتباس قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبي أمر عن عائشة رضي الله تعالى عنها وقال دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة ابنته بشقاء الذي قلد فيه فسارها بشيء فقد ثم دعاها فسارها فضحكت قالت فسألتها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يبدو بوجعه الذي توفي به فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهل بيتي أتبعه فضحكوا به قال حدثنا محمد بن عمر قال حدثنا شعبة بن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان عمر بن الخطاب يدني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال له عبد الرحمن بن عوف إن لنا ابناء ابنته فقال إنه من حيث تعلم فسأل عمر ابن عباس عن هذه الآية إذا جاء نصر الله والفتح فقال اللہ پیغمبر تکڑے ہوا بدی صورت کے جذب عمر ما شابه علمه إياه قال ما أرى منها إلا ما تعلمون وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن سليمان بن حنظلة بن الفصيل قال حدثنا إكرمة بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من ربه الذي مات به من حرب وقد عصر رأسه من صحبة تسمع ولا پٹے باندې سر تللی وها دا تیرو سره وړه شوی وها فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإن الناس يسألون حتى يقول فيهم في الناس منزلة من الخير يتعايب من ولي من قرش يدر به فهو ينفع به آخرين رسی تعذیرات وغیرہ ورکی چاہتے پیدا ورکی ہاں من مرشده ما يتجاوز تعذیرات دوئے حدود کی جا سرم نرمی نشتا ہاں وكان آخر مجلس جلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم تعذیر ورکی باغی دور خلق الانفار لدن ورکی دوسرة گزارا ہوگی ہاں وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن عمر قال حدثنا حسين الكوفي عن ابي موسى عن الحسن عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال اخرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم الحسن وصعد به على المنبر فقال ابني هذا سيد ولعل الله يثني عليه من المسلمين وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سليمان وحميد بن هلال عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى فرمى قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان بن محمد بن قتيبة عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لكم من ألمان استاذ ذكر قليل نشتا قلت وأنا يكون لي ألمان قال أما أنه ستكون لكم الألمان تطلب قليل أو ترى بيدا شده ونظرت وأنا أقول لها لقيتك أخيري عنا أنواتك ذلك ذاك إسراف وتبذير دي فتقول لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم إنها ستكون لكم الألمان نفريد مختصر داو پریدم لری کم سره پیغمبر پیشنگوئی ورکړی دا ورپسې وبه قال حدثنا احمد بن
حتى ينتصف النهار وقبل الناس يتلقف الرجل والناس يجدها إلى وجهه فقال من هذا الذي يتوب الدعوة فقال سعد من سعد فقال أبو جهل كنت تتوب الدعوة آمنا وقد آويت محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه فقال نعم فلا حياء بينهما فقال أمية بن سعد لا ترفع صوتك على الحكم فإنه سيد أهل الحديث ثم قال سعد والله لئن منعتني أن أتوب إليك لأفعلن ما جرك بشأن قال فجعل أمية يقول سعد لا ترفع صوتك وجعل يمسكه فقال سعد فقال دعنا عنك فإني سمعت محمدا صلى الله عليه وسلم يزعم أنه قتلك قال إيه قال نعم قال والله ما يدري محمد صلى الله عليه وسلم فقال ما زال بينما قال لي أخي اليسري قال فما قال دعوا أنه سمع محمد صلى الله عليه وسلم يزعم أنه قاتلي قال والله ما يدري محمد صلى الله عليه وسلم قال فلما خرجوا إلى بني معجز صديق قالت له امرأته أما ذكرت ما قال لك أخوك اليسري قال فأراد أن لا يقول لك قال له أبو جهل إنك من أشراف اليهود وسر بلا يوم أو فسال معهم فقتله الله وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن سلمة قال أخبرنا عبد الرحمن بن رجل عن أبيه موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأيت الناس مجتمعين في صعيد فقام عبد الله تعالى وفي بعض نبيه فأخبر الله يقول له ثم أخذ عمر وتحال بيده جدير پیدا ہونا رسیدا جو بھی رستے او مخلوق ترغیت تزکا کہ جہادوں نڈیر مرتدین ترى مانعين الزكاة وغير ذلك. لما وقال بالناس يبلي بني وحتى ضرب الناس بن عبد وقال أمام سمعت الله ولدان النبي صلى الله عليه وسلم ونتعرض إلى الربيني وبه قال حدثنا عباس بن الوليد التمسي قال حدثنا مدن قال سمعت به قال حدثنا أبو إسماعيل قال أبيت عن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم عنده أبو سلمة فجعل يتحدث ثم فقال جبريل دام يوم موجود في جبريل لدنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها سلمة من هذا أو كما قال قالت هذا دنيا وقالت أم سلمة أيم الله ما حسبته إلا ولمن قدوة نبي الله صلى الله عليه وسلم بخبر جبريل وكما قال فقلت لابن عثمان ممن سمعت هذا قال ابن أسامة بن زيد بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى يرثون كما يرثون أبناءهم وكتب سابقه کے موجود دے جو ثم الحقهم يعلمون به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له أن رجلا منهم امرأة زنيا فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون بالتوراة بشجرة فقالوا نفرحهم ويولدون فقالوا كلا سلام كتبت من فيها رجلا فأتوا بالتوراة فنزلوها فوضعوا عنهم يدهم على آية التي فقرأوا قبلها وما بعدها فقال لهم كلا سلام يرفع يدك ورفع يده بين بها آية التي فقالوا پیغمبر مبارک یو پیشن یو صدق شو کہ دویرال پیغمبر فیصلہ کے مطابق متخکاری کنا شابه ولما يا محمد صلى الله عليه وسلم بها يدل بما مر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ورما قال بنا بنا يدل بما يحيى على المرأة يقينا حيانا أبو سؤال المسلمين أن يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا صدقة وبه قال أخبرنا ابن عيينة عن ابن نجيح عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال انشق القمر على النبي صلى الله عليه وسلم شقتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشهدوا وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يوسف قال حدثنا شيبان عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه حدثهم أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم يتفاراه من شراق القمر وبه قال حدثنا خالد بن خالد القرشي قال حدثنا بكر بن مرة عن جعفر بن ربيعة عن علاء بن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهما أن القمر انشق في زمان النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا محمد بن مسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثني قال حدثنا رسول رضي الله تعالى عنه أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة المولد لما معه ما من كل واحد مع كل واحد منهم واحد حتى أتى له وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا يحيى بن إسماعيل قال حدثنا
قال سمعت الحي حدثني عن وهو البارقي أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينار ليس بلونه شاة فسأله بشاة وباعها وبدينار فجاء وبدينار وشاة ودعا له بالبركة ببيعه فكان النبي صلى الله عليه وسلم بحربه. قال سفيان پیغمبر مبارک بلکې دا د پیغمبر معجزه ده چې د خورې به مغشتې ګټه بوزه د پیغمبر دعا ورته کړې ده. جاءنا بهذا الحديث وقال سمعه شبيب بن عروة فأتيته فقال شبيب إني لم أسمعه من عروة قال سمعت الحديث يخبرونه عنه ولكن سمعته يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل به د بواسطه د نور خلق اورېدلې دي. الخير مأخوذ من بياباس الخير إلى يوم القيامة پیشرگویی ورکړې ده. بداره 70 فرسا قال سفيان يسري له شرا لأنه وقية وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن عبد الله قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الخير مأخوذ من بياباس وخير يوم القيامة. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا شعبة عن أبي الطياح قال سمعت أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم الخير مأخوذ من بياباس وخير. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن زيد بن أسلم عن أبي صالح الزباني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخير ثلاثة لرجل أجر ولرجل سر وعلى رجل وزر. فأما الذي له أجر فلا تبتغى في سبيل الله فهو لها بمثل ثمر أو رجل أو من المرجع لرجل كانت له حسنات ولو أنها قطعت يدها فاستنى شرفا وشرفين كانت رأسها حسنات له وأنها مرت بنار بشربت ورجل أن يسقيها ذلك له حسنات ورجل نبتها تغني وشتر وتعقبا ولم يسحق الله برقابها ودمها وهي له كذلك سر ورجل نبتها فخر ولياء ولياء ولواء لأهل الزين فهي ذكر له. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال ما أنزل علي بها إلا هذه آية الجنة الفاسدة ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب بن محمد قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول صبح رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر بكرة وقد خرجوا للمساحي فلما رأوهم قالوا محمد صلى الله عليه وسلم الخميس والأحد إلى القدس يسعون. ورفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال الله أكبر وكلمة خيبر إنا إذا نزلنا بساحتكم قال أبو الله إذا فرفع يديه فإني أخشى لا تكون نحونا وإن كان به فرفع يديه فإنه غريب جدا. وبه قال حدثنا إبراهيم وابن مدر قال حدثنا ابن أبي خديج عن ابن أبي ذكر عن مقبول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني سمعت منك حديثا كثيرا فأنساه قال أوصت بذلك ووجدته فقرأ بيده فيه ثم قال ثم فزرته وما نسيت الحديث قالوا بسم الله الرحمن الرحيم وفلا إلى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورآه من المسلمين فهو من أصحابه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وهو يقول حدثنا أبو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان ويكفر في الأرض من الناس ويقال هل منكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول نعم فيفتح له زمان فيعود فيها من الناس فيقال هل منكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول نعم فيفتح له ثم يأتي على الناس زمان ويعود فيها من الناس فيقال هل منكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول نعم فيفتح لهم. وبه قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال حدثنا مدعو قال أخبرنا شعبة عن أبي سلمة قال سمعت زيد بن مطرب قال سمعت زيد بن حسين رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثا ثم إن بعدهم قوم يشهدون ولا يزدادون ويقولون ولا يؤتمنون وينذرون ويظهر به مسلما. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور بن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس بعد ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته قال إبراهيم وقوم يكذبوننا على شهادة ونحن ونحن صغار. أو مناقب المهاجرين وفضلهم منهم أبو بكر عبد الله وقال الله عز وجل للفقراء المهاجرين إلا تنصروا فقد نصره الله ولا تعاشروا سعيد بن عباس رضي الله تعالى عنه وكان عبد مع النبي صلى الله عليه وسلم بالقارئ. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجب قال حدثنا إسرائيل بن إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال اشترى بكر بن عازب
عازم مرن أبو مدر بلا فليكن مرات كما صدقت يوتيها فقال عازم لا حتى تحدثنا تحدثنا كيف سمعتني تويخا فلا وسرديم روان في بيسي بدن العلماء او كتب مترزوية ورندا تبوسي وقام أنت ورسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال دعاء مكة والمشركون الدعاء يقول قال إذا حنا مكة وحين وسوصلنا ليلتنا ويومنا حتى وصلنا وقام قائم ورميت البشر مدرا وهل أراد به فإذا سخرنا دلوا فنجد بقية من الله وسيقول ثم فنزل النبي صلى الله عليه وسلم به ثم قلت له استدعي يا نبي الله صلى الله عليه وسلم سرمن وقوستين فقال النبي صلى الله عليه وسلم ثم طلب انظر ما حولها هل ارى منكم من طلب احد فيأخذ بها من يسوق فلمه الى سقطه يريد منها الذي اردنا فسالته فقلت لمن انت يا غلام قال لرجل من قريش سمع وعرضه فقلت فهل في غنمك من لبن قال نعم قلت فهل انت حالم لنا لبنا قال نعم فامرته بعد قال شاة من غنمه ثم امرته ان ينفض ضرعها من الغبار ثم امرته ان ينفض كفيه فقال هكذا ضرب احدى كفيه من اخرى فعل فليقل من لبن وقد زاد وقال ذهبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وثنى لك منها حتى ولد اسفله فانطلقت به الى النبي صلى الله عليه وسلم فوقفته وقد استيقظ فقلت اسرع يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم حتى رضيته ثم قلت قد آن الرحيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ولا فتحنا والقوم يقولوننا ولم يجدنا احدا منهم غير سلاقة مالك بن جوش من على فرس له فقلت اعلم قال وقد لحقنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بس ان الله معنا دا مناسبت دماغ شو او دا لا تحزن معنا خميلك کڑی وکنا فبل خفكيد تمام التاريخ خفقان وتنشن مالا وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا همام عن ثابت بن عباس عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم وان في الغد لو ان احدهم نظر تحت قدمه فقال ما فرق يا ابا بكر رسول يوسف عليه السلام سلام يا مشركان فجيل نمر کرتے آپ سے خبر ہے الکا عقیدہ پر یا صاحب السجن استعمال شوی سر جیل باندې او د پر یا صاحبی استعمال شوی عقیدہ پر صاحبی دی هغه څه صاحب السجن او صاحب السجن او صاحبی کې څه اسمان فرق دی ورپسې اسمه الله وسائل ما بقول النبي صلى الله عليه وسلم وسجن فرعون الى ابي بكر قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا فليح قال حدثني سالم ابو المدين عن مسلم بن سعيد بن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال فتوب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس وقال انما خير عمر بين الدنيا وبين ما عندها فاختار ذلك بعد ما عند الله قال وكتاب وكتب فتعجبنا لبكاء يغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد الخير فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من امن الناس عليه في صحبته وعليه ابو بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت ابو بكر خليلا ولكن مفروض الاسلام وعودته لا يتخيل في المسجد ومن الا سد الا باب ابي بكر وقل ابي بكر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن يحيى بن سعيد ان ابن بن عمر رضي الله تعالى عنه قال كنا نخير بين الناس في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم ونخير على بكر ثم عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا في خلل القلب غير زيادة منها قال ابو سعيد رضي الله تعالى عنه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ايوب عن كما عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كنت متخذا من امتي خليلا لاتخذت ابا بكر ولكن اخي وصاحبي خليل من الله وبه قال حدثنا معاذ بن ناصر وموسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب عن ايوب قال لو كنت متخذا خليلا لاتخذته خليلا ولكن اخوة الاسلام افضل حدثنا وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو بكر بن ايوب مثله وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زهير عن ايوب عن عبد الله بن ابي مليكة قال كتبنا من مدينة بكلال بن زبير في الجنة فقال اما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن زبير في الجد حساب علي كوفودا صاحب عبد الله بن زبير فقال عبد الله بن زبير وتسوي اما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغلظ في پیغمبر هم داغه په حق لو كنت متخذا من هذه الامه خليلا لاتخذته خليلا دا صوت مراد ابو بکر کنه نو انزله ابان
دغه کس نازل کړي دي جد در پلار دغه کس نازل کړي دي جد در پلار یعنی ابو بکر ته مراد یعنی جد د پلار په ځای چا ویل دي دغه کس چې پیغمبر مبارک چا په حق دا کلمه ویله هغه د ځان نه دی ویلي دا ورته یو صحابي و چې ما د رسول الله مبارک نو ورېدلې دي چې جد په منځره د ابد دا وبه قال حدثنا حميد ومحمد بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي محمد بن جبير بن مكه عن ابو بكر رضي الله تعالى عنه قال اتت امراه الى النبي صلى الله عليه وسلم فامر ان ترجعني قالت ارايت ان جئت ولم اجدك كانها تقول الموت قال ان لم تجديني فاتي ابا بكر وبه قال حدثنا احمد بن ابي طيب قال حدثنا اسماعيل بن جابر قال حدثنا وبرك بن عبد الرحمن عن حماد قال سمعت عمر يقول رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه الى خمس وابو امراتان وابو بكر وبه قال حدثنا هشام بن عمر قال حدثنا صدقه بن خالد قال حدثنا زيد بن وهب عن مسلم بن عبيد الله عن عبيد الله ابي ادريس عن ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ اقبل ابو بكر اخذا من ذنب سيفه حتى فقال النبي صلى الله عليه وسلم واما صاحب فقد غامر چا سره جنگ کړي یا فهو غامر جنگ کول کې چا سره جنگ کوي چا سره جنگ کړي دي غمرت څه تویل کېږي هغه د غصې اثر تویل کېږي ورپسې صلى الله عليه اني كان بيني وبين ابن خطاب شيء واسرع اليه ثم رددت وسالته ان يغفر لي صحنا وبيات ما نشم فسالته ان يغفر لي وانكار وكفما فاقبلت اليك فقال يغفر الله لك فضيل وبقى ابو بكر ثم ان عمر ندم فهذا منزل الفتن فسال سمعوا قال بعد النبي صلى الله عليه وسلم فجاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم يتمحر حتى اشفق ابو بكر پیغمبر مبارک مسرت نشي فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا كنت انا مرتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله بعثني اليكم الله تعالى دور اليكم رسولا فقلتم كذبتم وقال ابو بكر صدقا وواساني بنفسه ما سرر مواسات خير خير فنفس ومال کے فال انتم تارکو لی تاسو پری خودن کیا زمان دا وجه دما مرگری لها پری بیده تکلیف ورنه کې زمانه وجه وما اوزیدین پدر تکلیف ورنه جو ها وبه قال حدثنا معاذ بن حسين قال حدثنا عبد العزيز بن قال حدثنا خالد بن حزم ونبي عثمان قال حدثني عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعثه على ذات السلاسل فاعطيته فقلت اي الناس احب اليك قال عائشه فقلت من الرجال قال ابوها قال فقلت ثم من سؤال وعد رجال به قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما راعي في غنمه عثر عليه الذئب فاخذ منها شاة وضربه الراعي فالتفت اليه الذئب فقال يوم ليس لها راعي غيري وبينما رجل يسوق بقرة قد حمل عليها فالتفت اليه فكلمته فقالت اني لم اخلق لهذا ولكني خلق الحزن فقال الناس سبحان الله قال النبي صلى الله عليه وسلم إني أؤمن بذلك وأبو بكر وعمر بن الخطاب وإني قال حدثنا أبان قال أخبرنا من عن المسلم قال أخبرني ابن المسيب قال سمع أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما أنا نائم رأيتني على قريب عليها دلو فنزعت منها ما شاء الله ثم قد لا يكون بكم حافظا فنزع منها ثم نظر بين في نزعه ضعف والله يغفر له ضعفه ثم انتحل قلبا فأخذها ابن الخطاب ونقلها وقليل من الناس ينزعه اللهم واپس کی اجازت ہے اخبرنا موسى بن عبد الله بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب وقال لم يكن الله اليه هذا شيء صوبي زمان صوبي او جانب خبز وكرانا بولتيږي اویزان دي الا کړي خیال ساتم قال رسول انك لست تستوي الكبر نه هونه کې تکبر جن هونه غير اختياري استاد ادور پسې قال موسى قلت لسائلنا ذكر عبد الله من جر ازاره وقال لم اسمع ذكر الا ثوبه وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا سعيد بن زهري قال اخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نبغ زوجين من شيء من اشياء في سبيل الله يعني الجنه يا عبد الله يا خير من كان من
جهادونه کوي نفلي ومن كان من أهل الصدقة دعي لما بصدقته ومن كان من أهل الصيام دعي لما بصيامه من باب الريان فقال أبو بكر ما على هذا الذي يدعى من ضرورة المحكي كما من ضرورة بارك يدعى من تلك الأبواب وجلت مداخلة التي سبع درجة تكون واسكيجي وهل يدعى منها كلها أحد جهاد يمري نفل نورول قال نعم وأرجو أن تكون منهم يا بابا أو پیغمبر کی ارجو وي خو پیشنگوئی شوا دا اعزاز لماذا تبيد داخلي بقيا وشابه. وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني سليمان بن هشام عروة قال اخبرني عروة بن زبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مات ابو بكر في صنعه. قال اسماعيل بن علي فقام عمر يقول والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان يقوم بنفسه الا ذاك ويبعثنه الله ولا يقطع عن ايدي رجال فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله وقال بأبي أنت وأمي تبقي حيا وميتا والذي نفسي بيده لا يذيقك الله موتتين أبدا ثم خرج فقال فلما ذكرنا أبو بكر جلس عمر فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه وقال على من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا صلى الله عليه وسلم قد قال ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت وقال إنك ميت وإنه ميت وقال ومحمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فإما تولوا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين قال فنزلنا فيبكونا قال والتمات الناس إلى سعد بن عبادة في سقيفة بني ساعدة فقالوا منا أبي ومنكم أمير فذهب إليهم أبو بكر وعمر بن الخطاب وأبو عبيدة بن الجراح فذهب عمر يتكلم وأسكته أبو بكر وكان عمر يقول والله ما أردت من ذلك إلا أني قد هيئت أشهد أن لا يبلغه أبو بكر ثم تكلم أبو بكر فتكلم أبلغ الناس فقال بكلامه نحن أمراء وأنتم وزراء فقال عمر من منزل الله والله لا نفعل منا أمير ومنكم أمير فقال أبو بكر ولكن الأمراء وأنتم الوزراء هم أوسط العرب اللہ پاکی پیغمبر پیدا کر او اعرف فصیح دیگا عربنا پنسک کے شابتے وقال عمر أبا عبيدة بن الجراح فقال عمر بن الخطاب أنت سيدنا وخيرنا وحبنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذ عمر بيده وبايعه الناس فقال قائل مقدم سهل بن وقال عبد الله بن سلام عن زبير قال أخبرني القاسم عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأنه قال كشف بصر النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال إن في بلال صلاة وقصر حديث قال كما كان من خطبتهما من خطبة لا نفع الله منها لقد خوف عمر والناس وإن بهما وعرفهم الحق الذي عليه وخرجوا فيه حدثنا ابو يعلى محمد بن الحنفية قال قلت لأبي أي الناس خير بعد النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر علي وي أبو بكر قال عمر وخزير ويقول عثمان وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عائشة رضي الله تعالى عنها ولما أنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع عقل فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه وقام الناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء فأتى الناس وفقد فقالوا ألا ترى ما صنعت عائشة وقامت برسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم وضعوا الناس على بخيل قرنما فقال حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء وقال ما شاء الله يقول وكان يقولني بيده في قبضتي فلا يمنعني من التحرك الى مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى اصبح على غير ما يقال الله عليه التيمم فتيمم وقال وسيد من خلفه فهي باول بركه عصنا الرجل الذي قلت عليه ووجدنا العبد تحته به قال حدثنا ادم بن ياسر قال حدثنا شعبة بن عمشير قال سمعت تقول يحدث عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه
أصحابي أبو بكر فكذا في أول نمبر ولو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيبه لك إخلاص بكريرو غربة ريرو باباه جرير بن عبد الحميد وعبد الله وابو معاذر عن الأعمش هذا شعب متابعين لشابه. وبه قال حدثنا محمد بن مسكين والحسن قال حدثني يحيى بن حسن قال حدثنا سليمان عن شريك بن امير عن سعيد بن المسيب قال اخبرني ابو موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه انه توضا في بيته ثم خرج فقلت لا تمنى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وجاء المسجد فسال عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال خرج وجاء هنا فخرجت على اذنه اسال عنه حتى دخل بين اريسين فجلست عند الباب يعرفها من جليل حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجده فتولى فقلت إليه فإذا هو جالس على بيت جالس وتوسل خفها وكشف عن يقول تربي قالك إن يحكت ذي باغي كينا تخبيه لا تبدأ ذكري فتوي کی گرمی وہاں ودلهم في البيت وسلم عليه ثم صلت وجلست عند الباب فقلت لا أكونن بواب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يوم جاء وكر فتبع الباب فقلت من هذا فقال أبو بكر فقلت على رزقك ثم ذهبت فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا أبو بكر يستأذن فقال إذا هو بشر في الجنة فقلت حتى قلت لأبي بكر ندخل ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر في الجنة فدخل أبو بكر وجلس على رسول الله صلى الله عليه وسلم معه في القبر ودل رجليه بالبر كما صنع النبي صلى الله عليه وسلم وكشف عن ساقه ثم رجعت وجلست وقد طلبت أخي يتوسل ويلعبني فقلت يريد الله بفلان يريد أخاه فليأت به بين لسان يحرك له وقلت من هذا فقال عمر بن الخطاب فقلت على رزقك ثم جئت فسلمت عليه فقلت هذا عمر بن الخطاب يستأذنه فقال إذا له بشر بالجنة فجئت وقلت ادخل وبشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة فدخل فجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مبارک مشکات باب الموجودات کے وګورا د خپلین په خوشبو ده په کمالات کې بدلو نو خاص مرګرو ته پردا واده حضور پاک د خوشبو نو په الله باندې بدوی تل پیغمبر مبارک له معلومه ورپسې وقال عليه بالنبي ثم رجعت وسلم فجلست فقلت يريد الله بفلان خيرا يأتي به فجاء إنسان يحرك له فقلت من هذا فقال عثمان بن عفان فقلت على رزقك وجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم إذا له بشر للجنة على من لا تصيبه فجئته وقلت له فسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجنة على من لا تصيبك فدخل فولد الكفر فقد ملئ فجلس وجاءه من الآخرين قال شريك قال سعيد بن المسيب لا أود بیمار دین تعویل و انتداد والا وطن یوزے کے ناس قبور بے وطن یوزے او عثمان مقامت کے ناس قبر بے اتباغاری وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن سعيد بن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد وحضر أبو بكر وعمر وعثمان فرد بهم فقال اثبتوا خذوا فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان وبه قال حدثنا أحمد بن سعيد أبو عبد الله قال حدثنا ابن جرير قال حدثنا صخر عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما أنا على بئر أنزل منها جاءني أبو بكر وعمر فأخذه بالنسبة وفي نزعه ضعف والله يغفر له ثم أخذها ابن الخطاب من يدي أبي بكر واستحالت بيده فرما فلما رأى يبعي كعمله فريه كفريه كعمله فنزع حتى چې کوم د اوخانو د پلاستیک د دوبونه پس کې کوم ځای سمجي يقول حتى رميت الابل فناقل وبه قال حدثنا الوليد بن صالح قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عمر بن سعيد بن ابي حسين المكي عن ابن ابي مليكه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال اني لراغب في قوم فدعونا عن عمر بن الخطاب وقد رجع على سبيله كل بعد واقع شيء وكمان إذا رجل من خلفي قد وضع من فوال منكبه يقول يرحمك الله إن كنت لأرجو أن يجعلك الله مع صاحبك لأني كثيرا ما كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أبو بكر وعمر ذي مناسبة تبار في الأنصر بأبو بكر ذكر كوها وفعلت وأبو بكر إن تلقت وأبو بكر وإن كنت مؤمن درجة كتابة في سرقة يوزيكي يوزي بشي وسرقة قبر کې فالتفت چې په وکړل راوي وای علي ابن ابي طالب رضی الله عنه شابه قال حدثنا محمد بن يزيد الكوفي قال حدثنا الوليد عن الاوزاعي عن يحيى بن ابي كثير محمد بن ابراهيم عن عروه بن زبير قال سالت عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما عن اشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم قال رايت عقبه بن ابي معاذ جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ووضع رداءه في عنقه فخلقه به ان شيئا فجاء بكر حتى تبعه پیغمبر په لومبه زمانہ کې دفاع کړي
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. خاص فرمانا